مروان مشعلاني. بلشت حياتي النضالية تبعي سنة 69 ضمن صفوف حزب الكتائب. شاركت بالحرب سنة 75 أنا ورفاقي كثير لإلي، ورفاقي اللي تحت الأرض هن أكثر من اللي فوق الأرض عددهم. وقت شفت الحياة الظلمة كبرت علي، وسع عالم الظلمة حوالي، انتميت للرب. كتابي اللي كتبته هو صليب الحرب، مني بثلاث لغات، بالعربي اسمه صليب الحرب طبعا، بالفرنساوي كروا دو غير، بالانجليزي وور كروس. وانتقلت بالاخر للحياة بانتمائي للعالم السماوي. هالكتاب هيدا بترك عبرة لكل الشباب انه يعملوا كل جهدهم لاجل السلام، انه يتجنبوا انه يوصلوا لقتال بقلب حرب. مساء الخير. الحرب أتون ونار وموت ودمار، وهي إيمان ومبدأ واستبسال وتضحية ومعتقد، وهي درب مشاه كثيرون من أجل كينونة ووجود، ومشاه آخرون من أجل حسابات ومصالح ومنافع، والتاريخ إذا أنصف سيروي. مارون مشعلاني، مساء الخير، اهلا وسهلا فيك. مساء الخير. بناديك باش مارون، رئيس مارون، قائد مارون. شو اللقب الأحب أكيد لقلبك؟ مش باش، يعني أنا بفضل أنا دايما مارون، إنما في كتير أصدقاء بعتوا لي الرئيس مارون ولا القائد. شو بيمنحك اللقب؟ ماشي إنه هذا كان طريقة نضال، كان زمن نضلنا فيه، وكان زمن كل إنسان شباب عطوه لقب معين، مش هو أكيد أخذ لقب، عطى لقب لحاله، وكانوا يسموه حسب مركزه وحسب رتبته وحسب شعورهم لإله. بتعرف شوي اجمالا اللبناني كثير بحب يعطي القاب وكثير بحب يسمي. انا بالنسبه لي بفضل اسمي مارون بس على الحل دائما. بس الشباب اللي بعيطوا لك مع لقب معين بدك كمان تحترم رايهم، بس على طول بفضل انه مارون على الحل. نسمع اليوم عن جيوش الكترونيه، شو رايك؟ خطره كثير، لانه في بس يلي بده يلي بده اياه في ينزل الخبر المضبوط ولا الخبر الملغم يلي هو على ذوقه، في سوقه مثل ما بده. انت ابن الحرب اللبنانيه، انت نجم من نجوم الحرب اللبنانيه، اذا فينا نسميهم طبعا نجوم. هل شيء ضدك ام لصالحك؟ لا، ما انه ضدي، لصالحي، وبتشرف انه في بزمن معين قاومت لبقاء شعبي على ارضي هون، ولا الدفاع عن وجود. هذا شرف لإلي. لو بترجع اليوم لورا 45 سنه، هل بترجع وراء المتراس وصفوف المواجهه الاولى؟ اذا الشعب المسيحي بخطر اكيد برجع، بوقف وبدافع، بس اكيد بشكل افضل، بشكل اوعى، بحكمه اكثر. بس انما بده يكون كل مكونات الشعب اللبناني، كل طوائف موجوده على ارض الشعب اللبناني عندهم توجهات لوجود وطن، مش وجود ذاتي كفئه معينه من الشعب اللبناني. وقت كلنا نصير نفكر بهالشكل هذا ببطل نحن نروح على حروب. انما اذا كل واحد بده يعيش بلبنان على ارض لبنان، من مسيحي، من سني، من شيعي، من درزي، كل واحد متخوف من الثاني وعايش بحذر، رح نضلنا عايشين جو الحروب. مارون مشعلاني، المحارب العتيق القديم، كتبت حكايتك ورويت فصول معارك من الحرب اللبنانية الدموية، معارك طبعا تبعت أذهان الناس وحياتهم بين عامي 1975 و 1986. ختمت هذه السنوات بالتوبة. كتابك حمل عنوان صليب الحرب، من غياهب الظلمات إلى النور السماوي، وهو موجود باللغة الفرنسية بعنوان كروا دو غير، والإنجليزية وور كروس. الكتاب طبعا أثار إعجاب الكثيرين وأثار حفيظة كثيرين أيضا. لهذا السبب نحن الليلة قررنا أن نفوت معك في سراديب ماضيك، اللي هو انعكاس لماضي كتار من الناس. استراحة ومنقلع سوا بالحلقة. خليكم معنا أصدقائي المشاهدين.
بعد هذا الفاصل نعود لمتابعة هذا الحوار مع مارون مشعلاني. في الحرب ليس هناك مقاتل غير مصاب، والإصابات ليست دائما مرئية ظاهرة. مارون، ليس هناك في الحرب جندي غير مصاب، الجميع يخرج منهك القوى، متألم، مريض، حزين. أنت شو كانت نوعية إصابتك؟ اصابتي كانت اكيد انصبنا مثل ما بينصابوا معظم المقاتلين بالعالم، معظم المناضلين بالعالم، انصبنا نفسيا. اكيد في ناس انصابوا جسديا ونفسيا، انما انا من الناس اللي انصبت انا نفسيا اكثر شيء. والمرحله اللي كتبتها بالكتاب تبعي عن النزول الى الجحيم لدي سانت aux enfers بتفرجي تماما الاصابه اللي انا انصبتها واللي غيري كمان انصابها. انا كتبت عنها، انا حطيتها. ليش كتبت؟ كتبت عنها تفرجي على طول انه الحرب بتودي لذات النوع من الاصابات، كل واحد على المستوى تبعه. نفسيا الكل رح ينصابوا، الكل لحد اليوم بعدهم، في كتير ناس بعدهم لحد اليوم عايشين بزمان الحرب. لمين كتبت؟ ما انفتحوا. كتبت لكل المقاومين اول شيء، يلي قاوموا حدي، اصدقائي ورفاقي واحبائي، وبذات الوقت رساله لحيالله انسان بفكر بالحرب. نتيجه الحرب هي ذاتها رح تكون عليه، رح تكون فيها دمار، رح يكون فيها دمار مش بس بالبناء، مش بس على مستوى الاشغال، انما الدمار هو ذاتي ودمار الانسان بحد ذاته. هذا هو اللي اخطر انواع الدمار. ما كتبت للتاريخ، ما كتبت للاجيال الجديده حتى يتعلموا طبعا من دروس الماضي، دروس اللي سبقون. هل كتبت ايضا لتصفيه حسابات معينه؟ اكيد مش تصفيه حسابات معينه، لانه وقت تقرا الكتاب تعرف انه ما في تصفيه حساب معينه ابدا. انما كتبت تخلي رساله، تخلي اثار وراي. لانه اليوم نحن بالحرب، وقت ظهرنا من الحرب بتلاقي اليوم المجتمع اللبناني كله بعده بيتذكر اخر 3 سنين وقت كان في كتير لغط بين كل الفئات اللبنانيه وداخليا وبين بعضهم. انما نسيوا انه في مرحله مقاومه، في شعب قاوم لاجل البقاء، كان بنيه دول الغربيه وبنيه دول شرق اوسطيه بدعم منهم وكل شيء، وبنيه كمان كل الدول المجاوره على حدود لبنان انه هالشعب هذا يضعف على الاخر لا بل يهاجر هالبلد هيدا. يعني انت كتبت حتى ما تخوننا الذاكره وحتى ما ننسى. حتى ما ننسى ابدا انه نحن نضلنا، ونحن مش اول مره بنناضل. نحن اذا بنرجع ل 1450 سنه من ايام يوحنا مارون، كان اول مناضل، مؤسس الكنيسه المارونيه، الكرسي البطركيه والكنيسه المارونيه وتنظيمها. مارون مشعلاني كنا عم نضطهد كل الوقت. الى جانب اصدقاء، ما عدا اصدقاء النضال ورفاق الدرب الصعبه الشاقه الدمويه، مين بهمه يقرا هيك كتاب برايك؟ انا برايي الكل بهمهم يقروا هيك كتاب. كثير بيرجعوا بيتذكروا احداث معينه صارت وبيرجعوا بعيدوا النظر هن مع حالهم. انا كتبته لهدفين، اول شيء تضل الذكرى موجوده وبحمس كل انسان ناضل مثل ما انا نضلت. في عندنا كثير بالمجتمع تبعنا، ان كان بالقوات اللبنانيه ولا بالكتائب ولا بحزب الاحرار ولا بكل الاحزاب يلي قاومت، عملوا طريق نضال كمان. وطريق النضال لازم يكتبوه، لازم يقولوا كيف ناضلوا، شو كانت ناضلوا، شو كانت اخر شيء النتائج تبع الحرب يلي انعملت. اجمالا نتائج الحرب ما بصير على قدر تطلع تبع الاشخاص يلي بيكونوا عم بيعملوا الحرب، دائما بتكون مغايره، دائما بيجوا ناس بيقطفوها. انما كتبت الكتاب تضل الاثار موجوده على طول، وتشجع كل مقاوم غيري كان عنده كثافه حضور على جبهات اللبنانيه والمقاومه، تخبر الاجيال تبعنا نحن كيف قاومنا بوقتها. بنظره معينه. ماذا عن الجيل الشاب؟ نحن طبعا نعيش اليوم في بلد على فوهة بركان، نحن نعيش في بلد منقسم طائفيا مذهبيا، والشباب طبعا يختبئون وراء زعماء. الامور بعدها مثل ما كان بالسابق، ما في شيء تغير، وتشعر انه كل شخص في انتظار الاخر، يتربص الاخر، يخاف من الاخر، يخشى الاخر. هذا التواصل بنحكي عنه غير موجود، بيوصل الى مكان ما في حائط مسدود ما نتجاوزه. ما فكرت بهؤلاء الشباب كيف يجب ان يتعظوا مما انت وابناء جيلك مرقتوا فيه وعرفتوه ادركتوه وعشتوه؟ هيدي احدى الاهداف الاساسيه. هيدي اول شيء ما في اول شيء بنشوف نحن عندنا بلبنان هون انه يعني ما في ملاحقه وقت يطلع خبره معينه
صارت مع شخص حدا، ما حدا بيجوا بيقعدوا معه بالمدارس ولا بالجامعات ولا تجمعات شبابيه يحكوا معه عن الخبره تبعه وشو بينصحوا لهم. هيدي واحد، هي شغله خطره كثير. ثاني شيء على الحساسيات اللي عم نعيشها بعضنا بين بعضنا بلبنان، كل الطوائف بعدها موجوده وبنعرفها كثير منيح. من اول ما تاسس البلد كانت موجوده سنه 43 وبعدها موجوده لحد اليوم. اذا نحن كطوائف اربع ما نعيش على ارض لبنان مع بعضنا على هيدي الجغرافيا الموجوده ال 10000 كيلومتر ولا 10400 كيلومتر، بدنا نكون كلنا متضامنين وفهمانين انه نحن بدنا نشتغل لبقاء لبنان، لبقاء الوطن، لاجل الوطن، مش لاجل لبقاء كل حزب لوحده. اقطاب الحرب، قادة الحرب، هل قريوا الكتاب؟ ايه، في كثير منهم قريوا كتاب اكيد. كيف تلقوه؟ كان في منهم اعطيني خبر قبل، يقولوا لي ليك مروان نحن ننتقدك كثير على الفيسبوك، انه بدنا ننتقدك. قلت له اكيد انتقدوني، لا لا اصحاب يعني اصدقاء، قلت له من كل بدهم ينتقدوني، لكن ما بحب حدا يسيرني، انه اذا في شيء غلط، عملت شيء غلط انتقدوني. بعد ما قريوا الكتاب دقوا لي قالوا لي ما في شيء ننتقدك عليه، انه حطيت الروحيه المضبوطه. هيدي ردة فعل الاصدقاء والمقربين. ماذا عن الاخرين؟ ماذا طبعا عن الاخصام يلي الحياه ما عادت جمعتكم لكن فرقتكم الحرب وقت من الاوقات؟ ماذا كانت الترددات؟ هل كان في استهجان؟ هل كان في اعجاب؟ هل وصلتك اصداء معينه من افرقاء معينه؟ ما اجاني ولا اي اصداء معينه من حدا ابدا. كيف تعاطى الاعلام مع صدور هذا الكتاب؟ بشكل ايجابي. رويت احداث كثيره وغيبت احداث اخرى، وطبعا هذا شيء بديهي في هذا النوع من السرد، لكن كم هي نسبه الاحداث يلي دونتها ورجعت شطبتها؟ اكيد في احداث دونت ورجعنا شطبت، لانه بعتبر اول شيء الهدف تبعنا كنا نعمل كتاب محصور ب 300 صفحه بس، ما بدنا نقفل، ما بدي اطلع 400 و500 و600 صفحه، اذا بدي احقق اكتب كل شيء بتصفي بال 670 صفحه. سوفتنا بحياه مقاوم، باوتوبيوغرافي تبع مقاوم، كيف هو غاص بهالحياه هيدي، وكيف انطلق فيها، وكيف القدر حطه على هالطريق. من شاب بعده ولد اول طلعته راح على مخيم على اساس حشريه يتعرف على اشياء جديده، وصفى علقان بهالطريق وراح بهالطريق، وكانت رسالته وصل لمحل معين انه واحد من الشباب يلي كان مستعد يقدم حياتهم للدفاع عن وجود شعب يلي هو شعب المسيحي بلبنان. هل بتشوف انه القدر وضعك على الطريق ام انت صنعت قدرك؟ انا ما كان في اصنع قدري، رح لك ليه، لانه بالعمر اللي انا كنت فيه ما كنت اهل اني اخذ قرار بمستقبلي. بس كيف عندك الكثير من الطيش؟ واكيد عندك كنت ولد طايش، ما في سن المراهقه الانسان في عنده نوع من الحريه وبحب يفرض على من حوله، على عائلته، رأيه وقراره. نغشينا بالحرب إذا بدك، فكرناها وانا طويل. مين غشك بالحرب؟ نحكي عنها بعد شوي، بدي بعد الأسئلة العامة وراح أنطلق معك من النهاية. هل بتعتبر نفسك مروان مشعلاني اليوم أنك إنسان محظوظ كونك بعدك حي؟ أكيد إنسان محظوظ أني صرت انتميت لطريق مسيحي، لطريق ربي اللي تعرفت عليه أكثر. الحرب ودتني أني أتعرف عليه بالشكل العميق وبالشكل المضبوط، لأنه أول شيء كانت معرفتي فيه سطحية. خلصت بكتابك إلى أنه المقاتل الشريف هو من يعرف متى يتخلى عن بندقيته من أجل مسيرة السلام. أنت ما انتظرت السلام بل صنعت سلامك الداخلي ودرت ظهرك ومشيت بكير. ليش؟ ليه؟ لأنه أول شيء سلامك، أول شيء ما فيك تعمل سلام مع الآخر إذا ما عملت سلامك الداخلي، سلامك الذاتي مع حالك. إذا ما تعرفت على حالك، إذا ما عندك جرأة تطلع بالمرآة تبع نفسك، تبع ذاتك من جوا. يمكن معظم الناس بيخافوا يطلعوا فيها المرآة، انها بتوصل لوقت بدك تطلع فيها المرآة، بدك تعرف على حالك. هل انا هذا هو الانسان اللي لازم يكون على الارض؟ هذا هو الانسان اللي انا تربيته بالبيت؟ او بدي يكون الانسان حسب ما تربيت ببيتي؟ ارجع اعكس الصورة المضبوطة، لانه مرقت بفترة سنين ما صار لنا حدا منا هالشباب يعكس صورته المضبوطة اللي تربى فيها ببيت اللبناني. انما قصوت على الوقت والنزول الى الجحيم، بهيدي المرحلة كان عندي جرأة اطلع بمرآة ذاتي. من خلاصاتك انك ادركت انه بالحياة هناك طريقان متناقضان، الطريق الذي يثني فيه الزعماء على الشباب مطالبين اياهم بالتضحية قبل ان يتركوهم عند اول فرصة، والطريق الثانية التي فيها ابن الله اللي سكب دمه فداء في سبيل خلاصنا بدون اي مقابل. كلام جميل طبعا لكنه غير واقعي في وقت المحن والصعوبات. ماذا لو اليوم أدركت أو عرفت أنه هنالك عدو عم بيهدد بيتك ومجتمعك؟ كيف تتصرف؟
دافع بالطريقه يلي مناسبه بوقتها، لانه في عندك طريقتين تدافع عنه، فيك تدافع بالسلاح، توقف مع اهلك ومع اخواتك على جبهتك وتدافع عن وجودك اللي هي اساسيه، لانه نحن تعرضنا باول حرب ندافع بالسلاح، لانه شفنا بالضيعه على الاطراف كيف كانوا عم يتعاطوا معهم وقت يفوتوا على الضيعه تبعنا، مع النسوان ومع الراهبات ومع الختياريه ومع الاولاد ومع النسوان الحباله ومع كل هودي تفظيع يلي كان يرتكب فيهم. سو نظرنا على حالنا انه ندافع للموت، نستعمل لغتهم اذا لازم تستعمل لغتهم. اوقات انت بتكون خاطي، بتقبل انك تكون خاطي تتخلص ناس وراك، وانا وقت قبلت اني اكون انسان خاطي تخلص شعبي وراي. حدا منا بده يدفع الفاتوره، انا كنت مستعد ادفع الفاتوره، وغيري كمان كثير من الشباب كانوا مستعدين يدفعوا الفاتوره. انما في عندك فواتير بدك تدفعها. كل واحد ناضل بحياته، كل واحد قدم حياته بهالشكل تيدافع، لو عرف حاله انه هو خاطي هي بيعملها ومقتنع فيها، انما الله دائما بيطلع فيه محل معين، بيرجع بينشله وقت لازم ينشله، وقت هو يرجع لذاته. يلي بيختبر اللي اختبرته انت لا يعود مجرد مقاتل في الحرب، بل يصبح مقاتل يفقه، يفهم بالسياسة، عنده حساباته الخاصة. هل بتشوف انه المقاتل، اي مقاتل، ما بيتعلم الا من تجربته الخاصة؟ طبيعي، ما في انسان بيتعلم اساسا، مش بس المقاتل، الا من تجربته الخاصه. اذا الانسان ما بده يتعلم من تجربته الخاصه بيكون هالانسان عم بيعيش بكارثه مع حاله، لانه على طول بده يكون انت عندك مستوى تحسن تفكيرك، تحسن طريقه تصرفاتك، تطلع بمستواك مع عمرك. يعني اذا كان واحد عمره 20 سنه بفكر بطريقه ويصير عمره 40 سنه اذا بعده بفكر كانه عمره 20 سنه، بيكون هذا كارثه. هذا الانسان، نحن شعبنا هون بلبنان مش كله، بقسم كبير منه بعده، في قسم منه كثير عم بيعيش زمن الحرب بنفسيته بوجوده. اذا انت بدك تعيش الزمن زمن منه موجود، والمستقبل منه موجود، الحاضر هو موجود، الحاضر تبعك هو اللي بيبني مستقبلك، بس انت ما فيك تقرر مستقبلك، فيك تقرره انطلاقا من تصرفاتك الحاضريه وتفكيرك الحاضر يلي انت لن عايش فيه. مقولة لشاتوبريون بتقول: الاموات يعلمون الاحياء، نتعلم منهم. الناس يلي عرفتهم، يلي فقدتهم بالحروب بالمعارك، هن معك، هن الى جانبك، هن امامك، شو علموك؟ في عنا اكيد في عنا شهداء كثير بيموتوا حوالينا، واصحابنا واصدقائنا بيكونوا حدنا. في عنا كثير شهداء احياء يلي هن المعاقين، يلي باصابه وحده بيعيش كل حياته بالاصابه تبعه معاق، وبيكون حظه كثير منيح اذا في مين عم بيطلع فيه واقف حده وعم بيساعده. وفي الاصابات اللي حكينا عنها النفسيه، هي كلها بتعلمك انه تبقى تشتغل. انت اذا انت عايش بوطن معين على ارض معينه على طول تشتغل للسلم، تحضر للسلم، تتحضر للسلم يكون في عندك شجاعه اكثر بكثير من الحرب. شجاعه الحرب مؤقته ولزمن معين، انما النضال بالسلم هو طريق لمدى الحياه على الارض، بدك تضلك ناضل فيها. بدنا نخلق الاجواء تنكون عم نناضل. الشهداء هؤلاء احياء كانوا ام اموات؟ شو تعلمت منهم؟ انه اشتغل للسلم. لو تم تتويجك انت مارون مشعلاني قائد اول، هل كنت بقيت بقلب المعركه وفي قلب القتال؟ لا اكيد لا، اكيد لا. مارون، ليش بنسمع عن اشخاص كتار بيقاتلوا، بيشاركوا بالحرب، بيقوصوا، بيقتلوا، وبيرجعوا بعدين بينتقلوا الى مقلب اخر، بينتقلوا الى قدمي الرب، بينتقلوا الى الله بعد التجارب العسكريه هذه؟ لماذا؟ الاسى والقساوه والحزن يلي بتشوفه والسواد يلي بتعيش فيه، توصل لمرحله معينه وقت تخلص هالفتره الحرب يلي هي على طول فترات محدوده. الحرب تخلص هالفتره الحرب، الوعي يلي بيصير عنده اياه الانسان، هالشوك يلي بيصير عنده اياها الداخليه، بصير بده يفتش على شيء يكون في نور. انا كمسيحي بلاقي النور تبعي بيسوع المسيح ابن الله. هذا شيء طبيعي، يمكن غير ديانات بالعالم مع احترامي لهم كلهم، كل واحد بلاقي النور بطريقه معينه. انما كنت عايز اشوف النور، كنت عايز اشوف واجه مزلاتي يلي انا ارتكبت معي اثناء الحرب، وبدي واجهها مع حدا اكيد ومع حدا ثابت ومع حدا امن له. الوحيد اللي مأمن له هو ربي وإلهي يسوع المسيح. ساعتها انت بتوعد حالك انه في حال قدرت شلت حالك من هالعالم الاسود، هالعالم اللي كله موت، كله قتل، كله دمار، كله حزن، كله ناس مصابه، اذا مش جسديا نفسيا، ظهرت منه انك تضلك محافظ عليه وتضلك ماشي فيه. هيدي هون العبره كلنا كلها سوا. بس انما كل انسان
وقت يمرق بهالظلمه هي بيوصل لوقت بيعوز حدا يساعده. انا الوحيد اللي واقف حدي بهالمساعده هو يسوع المسيح ومريم العذراء. اكيد ساعدوني بشكل رائع. مارون، لا سمح الله لو تكررت الظروف يلي عشتها يلي عاشها هذا البلد، كتار من الشباب رح يسلكوا نفس الطريق. لهؤلاء شو بتقول؟ طبيعي بقول لهم اذا الايام حطتكم بعد بمواقف مشابهه، جربوا تعلموا منا انه اذا كنتوا تعملوا حرب كونوا دفاعيه عن بيوتكم وعن مجتمعاتكم، بلا ما ترتكبوا فظائع وبلا ما تفوتوا بحروب داخليه بين بعضكم، بحروب السلطه والمال، بحروب المراكز. انما دافعوا بس عن ارضكم. بس انما لسوء الحظ يلي قلت لكم اياه ما رح تفهموا علي ما رح تفهموا علي، لانكم رح تعيشوا الزمن تبعكم، رح تعيشوا عمركم، ولازم تمرقوا بكل الخبرات السيئه والجيده تقدروا انتم تستنجوا ترجعوا تصيروا يوما ما رجال. انما انا بقول للايديين تبع الشباب كلهم سوا انه لازم يعملوا كل شيء تيجنبوا الحروب. وبلبنان مثل ما احنا عايشين هون، ماني شايف انا انه الطوائف عم تعمل اشياء جديه بجذور تتجنب الحروب المستقبليه. ما في شغل جدي ابدا، بينعمل خطوات اوليه حتى خطوه ثانيه ما بتتبع وراها. تقدروا يضلوا انت وقت تحط انت مشروع معين، مشروع سليم، هذا اصعب شيء بالعالم اليوم. بنشوف الارض كلها ما حدا عم يحكي بالسلام، كلها حروب اقتصاديه ولا حروب عسكريه عم بتصير على الارض. طيب ليه ما عم نحكي بقى بالسلام؟ ليه عم نحكي بالطريقه ما نتعايش فيها بين بعضنا؟ نحكي بالتعايش المسيحي الاسلامي هون بلبنان ولا بالشرق الاوسط؟ شو عم بيشتغلوا له هذا التعايش هيدا؟ مارون، مين كان عدوك؟ عدوي كان يلي بده ياخذ لي ارضي، بده ياخذ لي مجتمعي وقتها. المعتدي بغض النظر شو طائفته، شو مذهبه، شو ديانته، شو جنسيته. هون بلبنان كان الفلسطيني. اكيد. بكتابك طبعا بتحكي عن اتفاق القاهره وتسهب في الكلام. بتحكي ايضا عن مخطط كيسنجر. اسماء اتفاقيات، مخططات ارتكزت عليها لتنخرط بالتدريب ثم في القتال. هل مطلوب بالحروب استدراج الشباب المراهقين اليافعين الساذجين إلى حد ما الذين لا يفهمون أي شيء في السياسة؟ كل الحروب والثورات بتبلش بالشباب. الكبار بخططوا لها، يلي شو بيقولوا الكبار بيلعبوا الختياريه بخططوا لها، والشباب بتنفذ. الحكماء اذا بدك، اذا اعتبرتهم حكماء، اي نوع حكماء بعدين. دائما الشباب هن اللي بيقوموا بهالاشياء. الشباب ان كان ثورات ولا اذا كان حروب، لانه هن اكثر شيء بيكونوا اللي بيتحمسوا، هن اللي بيندفعوا، وهن اللي بكبوا حالهم على الموت اكثر شيء. انما انسان وقت يصير عمره فوق وقت واحد يقفي عمر معين بصير يفكر اكثر بكثير وبطل يكب حاله وين ما كان وكيف ما كان. على طول الحروب ببلش بالشباب. بدايتك العمليه كانت بالعام 1970 تحديدا بتاريخ 8 آب بتمام الساعه 4:30 بعد الظهر. وقتها مسكت حقيبتك الكاكيه وانتقلت بسياره فولكسفاجن الى مسيره حياه جديده استمرت 15 سنه، مسيره فيها الكثير من رائحة الدم وفيها الكثير من التضحية والحب. مين خسرت ومين ربحت؟ وين خسرت وين ربحت؟ خسرت مارون مشعلاني اللي كان لازم يكون مثل ما كان أهله متمنين هن وعم بيعلموه على طريق الحياة هيدي، ويشوفوه كبر ويشوفوه صار إنسان متعلم وعنده شغل وعنده مستقبل وعنده عائلته وعنده كل شيء، الحياة المسالمة. أذكر لأنه مارون مشعلاني هو الولد الأصغر في عائلة مؤلفة من 3 شباب وبنت. يلي دربوك أنت ورفاقك طلبوا منكم تكونوا في جهوزية تامة. وقتها شو فهمت من كلمة جهوزية وشو فهمت أيضا من كلمة الوجود المسيحي؟ كنت بعد مني فهمين تماما شو كلمة جهوزية تامة أول الطريق هيدي. بعدين صرت عم بفهم، بلشت أفهم جهوزية تامة شو هي تماما، وبلشنا نعمق أكثر بتدريباتنا ونعلي مستوانا العسكري. وبلشنا نفهم وقتها إنه في حرب جاية على لبنان، بلش في حرب جاية على لبنان، وشمينا الأجواء كلها سوا. من الأوقات اللي كنا ننزل فيها السلاح هذه كلها حطيتها بالكتاب سنة 73 72 شوي، 73 كتير و74 كتير. وهذا هو المجال يلي انعطى لبنان بظرف معين انه يجربوا يعطوا شويه سلاح للمسيحيه، والسلاح اللي فات منه كتير مهم، كلها اسلحه خفيفه.
ما كان في عندنا اسلحه ثقيله مثل مدفعيه ومثل دبابات مثل كل هويه اللي كان معهم اياهم اعدائنا وقتها. فيعطوا نفس للمسيحي انه عملنا واجباتنا معه بركي قدر يقاوم. وما كان حدا عامل حساب انه المسيحي بلبنان قادر يقاوم وقادر يناضل كل هالفتره هيدي بنجاح بشجاعه واستماتة بالقتال. ما كانوا مستنظرين ابدا، لانه الناس اللي قتلناهم، عم بحكي انا عن الجيش الفلسطيني، كان جيش محترف بالقتال وحاضر القتال. انما الباقيين اعوانه اللبنانيه الاحزاب اليساريه ما كان عندنا حساباتنا، ما كانت كبيره لهم بالقتال، لانه ما كان في المستوى اللي عنده اياه الفلسطيني. والفلسطيني طلع فينا وعمل حساباته تماما وغير رايه بالقتال معنا. اول سنه كانت حاسمه كثير من الحرب اللي هي بين 75 و 76 اللي غيرت كل مسار التوجه الفلسطيني باحتلال ارض مسيحيه. يكفيكم ان تقولوا كنت احد مغاوير بيجين حتى يقال هذا الرجل شجاع. قال هذا ذات يوم وهو الليله معنا. فاصل قصير. نعود لمتابعة هذا الحوار مع ضيفي مارون مشعلاني. وقت الإنسان بيفقد الأمل بتغيير الواقع بيحاول يغير نفسه، وهالشي حصل معك. بدي أرجع معك إلى أتون الحرب. أنت صنفت فرد في أعداد الخلايا الطلابية. أنت حفظت كلمتين، اليسار واليمين غيبا، ومن ثم أصبحت في عداد سرية الطلاب يلي نشأت أو انبثقت بالعام 1971، يلي ولدت منها فرقة المغاوير الثالثة تحت إمرة الشيخ بيير الجميل، وسميت بيجين. أول لقاء مع الشيخ بيير كيف بتتذكروا؟ واللقاء مع الشيخ بيير كنا نتلاقى في بيت الكتائب وقت يجي يحكي معنا، يسألنا كيفنا، كل شيء عن صحتنا، عن تدريبنا، أوقات يسألنا عن درسنا، انه ماشي الحال وكل شيء ماشي معكم الحال. ما كان في احاديث طويله مع الشيخ بيير دائما. انما الفرقه صارت كانت فرقه نخبه البيجين او المغاوير الثالثه يلي هي البيجين. سمت بيجين على اسم بيير جميل، لك هي صرفت تتصرف حسب اوامر بيير جميل على كل الاراضي اللبنانيه، كانت حضرتها تدخل على كل الاراضي اللبنانيه فرقتنا. طبيعه الحال حطت تحت امرته بشكل مباشر انه بتلاقي اوامر بس من بيير جميل. انما حكي مع بيير جميل كنا دائما نحكي معه ونتلاقى معه بيت الكتائب. ماذا عن التعاون والعمل الوثيق مع بشير الجميل؟ بشير كمان كان هون، كان بلش اول طلعته، كمان كان بلش ينزل على بيت الكتائب وكان بلش يبرز كقائد. وما في شك انه كان قائد مميز. ما دوري احكي عن بشير جميل لانه في كتير كتب حكيت عن بشير جميل وعرفت عنه. مزبوط كان قائد مميز لفترة الحرب كلها سوا هيدي. وكانت نظرته للمستقبل، مستقبل لبنان ومستقبل المسيحية بلبنان كمان كانت واضحة. وكان حقاوي وكان يحب الترتيب والنظام قد ما فيه ويكره الكذب كتير. 13 نيسان 1975 وين كنت؟ 13 نيسان كنا على البلاج ريفيرا على الجناح عند صديقنا هونيكي عم نسبح. كنا شي 10 أو 15 واحد من أعضاء الفرقة البيجين عم نسبح، عم نقضي نهار أحد هونيكي. وإجينا الخبر تقريبا ظهريات إنه صار في إطلاق نار بعين الرماني على الشيخ بيير والجماعة يلي معه كان أثناء تدشين الكنيسة بعين الرماني. دغري لبسنا تيابنا توجهنا على بيت الكتائب المركزي، أخذنا سلاحنا توجهنا على عين الرماني. طلب منا أن نتوجه على عين الرماني. رحنا على عين الرماني، كان صار في رصاص، اكيد كان صارت حادثه البوسطه. نحن وصلنا دغري بعد حادثه البوسطه وانتشرنا على الارض مع شبيبه المنطقه هونيك وبلشنا نركب الحواجز. لانه كنا حاضرين قبل نفسيا انه في شيء عم بيصير بلبنان وفي شيء عم بيركب بلبنان، وكنا عارفين انه في احتفال بصبرا وشتيله، بشتيله بلوتو. صبرا منه مخيم صبرا، في مخيم شتيله، ما في مخيم صبرا. بشتيله وتوجهت البوسطه بالغلط، مدري دلوها قصدا تفوت من هونيك منطقه حاميه. بس يلي بنعرفه انه هذه التركيبه اللي صارت ب 13 نيسان، هي تركيبه
منا بقولوا بيور لبنانيه، انما فيها ايد مخابراتيه. منا صنعت في لبنان. نو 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 نو، فيها ايد مخابراتيه بالمية مية. مارون، بكتابك بتتنقل بين الاسواق في بيروت وحرب الفنادق والفينيسيا والهيلتون والهوليداي ان وطلعت جنبلاط والمبي وجامعه هيغازيان والدكواني وصليمه وحرب الجبل والكارانتينا والصيفي وحرب ال100 يوم وحرب السنتين والانتفاضات المتتاليه. ما هديت ابدا. نعم. اليوم هل بعد رائحه الدم والبارود في انفك؟ لا خلص، وقت تجدد حالك وتصير انسان جديد خلص تظهر من الانسان القديم تبعك. وانا هون وقت احكي انسان القديم مش اللي قبل الحرب يلي بعد الحرب، انما الانسان القديم كمان يلي قبل المسيح واللي بعد المسيح. وقت انت ترجع تنتمي لربك بالشكل الجدي وبالشكل المنفتح وبالشكل وبالتصميم يلي عندي اياه وبالثبات يلي عندي اياه، بتحول للانسان جديد. الانسان القديم اللي كنت مبني على الحرب وعلى القتل، كل هودي بتوصل لوقت مجبور تظهر منهم انتميت انا لمسيحيتي بشكل عميق. مع كل هيدا بنضلنا نغلط احيانا كثير، بهفوه، بفكر، بنظره، بكلمه من دون ما ينتبه، انما الانسان بضله انسان بهفوته البسيطه والزلات البسيطه، او بغلطه صغيره بتصير معه. بس انما الانسان كانسان جديد، واصير انت مع مسيحك عن جديد، بصير انت تحاسب حالك. هل لحظات الندم بحياتك كثيره؟ لا، ما في ندم ابدا، لانه الطريقه اللي سلكتها بالحرب هي اللي ودتني على الطريقه الانيه. هل نلت الغفران؟ اكيد نلت الغفران. وقت انا الكاهن يغفر لك خطاياك وانت تقدم حالك لمسيحك وتمشي بهالطريق، اكيد نلت الغفران. الغفران تبعي ما بناله من العالم ابدا، ما بطلب من الناس غفران. على سيره الكاهن والكهنه، شو كان دورهم بالحرب؟ هل جيشوكم؟ لا، ما جيشونا، بس وقفوا معنا اكيد. الرهبنه المارونيه، لو من الرهبنه المارونيه ما كنا قدرنا وقفنا بهالشكل هيدا. كنا مثل اولادهم، قاتلوا معنا ووقفوا معنا. وسامين فرنجيه قال له اياها لدين براون وقت جمع الشيخ بيير شميل ورئيس شمعون والاباتي القسيس عنده. اجى دين براون عم بيقول لهم انه بعدكم فيكم تدينوا بلبنان، بحبوا ننقلكم، نحن حاضرين تنقلكم من لبنان كلكم سوا. حطوا رئيس فرنجيه بالوضع، قال له رئيس شمعون عنده وردان بالخنادق، يعني هلانية عم بيقاتلوا. انا عندي وردان بالخنادق، والشيخ بيير شميل رئيس حزب كبير عنده وردان بالخنادق عم بيقاتلوا، والاباتي قسيس في عنده مئات والوف الاولاد روحيه عم بيقاتلوا معنا. الحرب بتخلق روابط وطيدة عميقة بين رفاق السلاح ورفاق النضال. هل صداقتك الحقيقية انبثقت من أيام الحرب؟ ايه طبيعي، ايه من ايام الحرب انبثقت. لو ايام الحرب بلشنا فيها كان عمرنا 17 و18 و16 سنه. هون الصداقات الحقيقيه هون بلشت تنمى. انما اكيد بضل في صداقات من ايام الصغر تبعك، ب7 سنين و8 سنين و10 سنين ضلينا نتلاقى فيهم، ضلينا نشوفهم، ضلوا ماشيين ذات الطريق معنا. هل بالحرب ايضا بتخلق صداقات جديده؟ بالحرب بتخلق صداقات جديده، وبتكون مبنيه على ثقه، وبتكون مبنيه على شفافيه، بتكون فيها مبنيه على تضحيه اكيد، وبتحافظ عليها. بس منهم كتار، لانه انت بتعرف كلمه صديق، كلمه كبيره كتير. هل بتولد عداوات حقيقيه؟ بتولد عداوات طبعا بمواقفك. اذا انت اخذت انت موقف معين وغيرك منه موافقك على هالموقف، هيدا اكيد هو بيعتبرها عداوه، انما انا بعتبرها حريه بالراي. انا هيدا موقفي، بس انا بحترم وجودك. بس كمان لازم الاخر كمان يقول هيدا موقفي وانا بحترم وجودك. مارون مشعلاني، اسمك ورد في اكثر من خطاب وبيان ومطالعه عن مشاركتك بمزرعه صبرا والشتيله. انت نفيت هالشيء، وبكتابك ما توقفت على هذه المجزره. كيف من الممكن اقناع المشاهدين بحقيقه ما تقول؟ اول شيء انا شقفه صغيره من البازل في اللي كانوا قيمين على قصه صبرا وشتيله، لازم هن يحكوا عنها بشكل واضح اكثر. هيدي اول شغله. ثاني شيء، قبل ما انا احكي عن مجزره صبرا وشتيله اللي فيها كثير اوهام بالاعداد القتلى، اكثر من لزوم الاوهام حطوا بالقلوب، مع انه هن كميه اللي القتلى اللي وقعوا جوا. بدي احكي انا عن المجازر اللي ارتكبت بحق المسيحيين. معلي، أنا مارون الليلي حلقتنا منا حلقة عن الحرب اللبنانية، ما بدنا نفوت حقيقة بطيات هذه الحرب. أوكي. طبعا كان المفروض تكون هي طاولة مستديرة مع أشخاص من توجهات مختلفة، من اتجاهات مختلفة، حتى نقدر نستمع للرأي والرأي الآخر. لكن حقيقة لقائي معك هو
لقاء بحب انه يكون مصدر امل لكثير من الناس، كيف الانسان أكيد. يغير جلده ويبني حاله من جديد ويخلق انسان جديد بداخله. لكن طبعا بدي اتوقف عند محطات مختلفه حتى اقدر افهم اكثر كيف هالتحول حصل وكيف انت انتقلت من مقلب الى مقلب اخر. سؤالي، كيف من الممكن اقناع المشاهد بعدم مشاركتك في هكذا أكيد. مجزره؟ بس بكل بساطه، هل فعلا لم تشارك في هذه المجزره؟ ما في يجاوب علي هذا الا لما تنزل القصه كلها سوا. ما في انا اخذ شقفه منها وجاوب عليها. هل بتفكر تكتب كتاب ثاني؟ لو هيدي هل النقطه في مشروع كتاب اخر؟ هلا اني في تلويح لمشروع كتاب اخر ينزل فيه كتير اشياء. انما انت السؤال اللي سالتني اياه بالتحديد عن صبرا وشتينا، مش نحن بدنا نكتب عنه كقوات لبنانيه، انما في غيرنا بده يكتبوا عنه. في كتير ايادي فات لجوا قبل ما يكونوا القوات اللبنانيه. هونيك القوات اللبنانيه طرف صغير كتير من هالقصه كلها سوا، وانا طرفي كمان اصغر شيء ممكن من هالامور كلها سوا. لننتقل الى موضوع اخر. علاقتك بإليح بيئة بدات قويه جدا وانتهت بانتفاضه شاركت فيها ضده. قبل شاركت مع إليح بيئة وسمير جعجع في انتفاضه ضد فؤاد ابو ناظر، ثم شاركت في انتفاضه ضد سمير جعجع. لماذا هذا الانقلاب المستمر؟ لماذا الانتقال الدائم من ضفه الى ضفه اخرى؟ اول شيء صداقتي مع الي صداقه من نحن وصغار، اول ما بلشنا الطريق، والي صديق عزيز لو اخر سنين ما كنا على وفاق مع بعضنا. هذا كله انا بنساه قدام صداقه اللي انا وياه اللي جمعتنا. وين اختلفتوا انت وياه؟ اختلفنا على كثير طرق، على القيم، على المبادئ، على الالتزام، على الاهداف، عن طرق تفكير. هو كيف بفكر وانا كيف بفكر. منهجيه التفكير. ساعتها ايه بطبيعه الحال انا انفصلت انا وقلت له اياها باجتماع انا وياه، قلت له انا وياك منا مع بعضنا، انا صرت غير محل لإلي. بلغته اياها قبل بوقت وكل واحد مشي بطريقه تماما. انما الانتفاضات اللي صارت هيدي لك اشمعنى بكل ريكاردو بكل اخر حرب بصير في نوع من التنازع انه مين بده يقود المجموعات الباقيه، وكانوا الاسامي المطروحه لقيادات هالمجموعات اللي هي قيادات مجموعه القوات اللبنانيه على الارض كان في كلهم مؤهلين الاسامي اللي انحكى فيهم. بس انما صفى كل انسان بده يثبت نظرته اكثر من الثاني، وبده هو يجي على هالمركز هيدا. وهذا هو التنازع، هذا هو النزاع اللي بيصير بكل حروب الدنيا، بكل ان كان بالحروب الاهليه ولا حروب دفاعيه ولا حروب الاياديه على مجموعات عسكريه معينه. يعني مختلف الانتفاضات اللي صارت هي فقط في سبيل الوصول الى القياده والى قمه القياده. لا، القياده وتثبيت رساله يلي هو مآمن فيها. هن رسالتهم كلها مثل بعضها كانت الشباب، يعني رساله مشتركه بين إلي وبين سمير ولا كان فؤاد. يمكن كلهم كانوا اهل انه يكون كل واحد منهم قائد للقوات اللبنانيه. بس انما في الطرق يلي بيستعملوها وفي اوقات مصالح خاصه، بيجي واحد بيقوم على الثاني هو ياخذ المركز تبع الانسان الثاني. انما انا بعتبرهم ثلاثهم من الشباب يلي قاتلوا يلي نضلوا بشكل رائع عن الوجود المسيحي بلبنان وعن وجود لبنان بحد ذاته. حرب الجبل انت كنت ضدها، مين كان معها؟ حرب الجبل انا فرقه النخبه الوحيده ما طلعت عليها، انما القوات اكيد هوديك الشباب كلهم اعتمروا بالاوامر، طلعوا كلهم على حرب الجبل. انما انا شفتها انه حرب غريبه، هي الحرب منا لنا. نحن كنا كل وقت عم نشتغل بالحرب ردة فعل على اشياء عم ترتكب بحقنا. انما حرب الجبل بطلت ردة فعل على اضطهاد لنا، صفينا نحن طالعين نضطهد غيرنا فيها، وهذا شيء منه مزبوط، ما لنا حق نعمله. مجزرة إهدن انت حاولت الحقول دون حصولها، مين كان معها؟ حاولت قبل بوقت انه كانت الاجواء بين الرئيس بشير جميل والصديق طوني فرنجية منا جيدة. صار في عشاء عندي اكيد ساهم بتركيبه بيلا مرتي اكس مرتي اللي هو كمان كان صديق معهم، وصار في عشاء عندي بالرابية بالبيت، واجا الشيخ بشير واجا طوني وتعشينا، وكان في اصحاب كمان شهود بعضهم طيبين يعني كلهم على العشاء هيدا، وتركناهم يختروا ببعضهم بالصالون. قعدنا على البلكون تناخذ الكيس تبعنا وكل شيء، وقعدوا مع بعضهم وحكيوا مع بعضهم على اساس تضطر الاجواء شوي من دون ما نحن نتدخل مباشره. اكيد خلقنا الجو تضطر الاجواء، وبعدين صار العشاء، وبعدين كل واحد راح على بيته على اساس انه نجرب نضطر الاجواء ونضلنا متابعينها لهالعمليه. انما هيئتها الاجواء ما طريت، وصار يلي صار اكيد انا ماني معه. هالطريقه بالعمليه هي هون قسمت الموارنه محل معين، انا ما كنت معها. انا
ما كنت مروم معها. الشعلاني، هل هنالك حرب عادلة؟ ما في حرب عادلة، فيها قدر معين من العدل انك وقت تكون دافع عن حالك، انما وقت تفوت بمتاهات الحرب خلاص فت بمتاهات الحرب بدك تصير ترتكب اخطاء، وما حدا منا ما ارتكب اخطاء. هل هنالك حرب نظيفة؟ ما في حرب نزيفة أكيد، لأنه نتائجها أوسخ نتائج ممكن تكون. نتائج الحرب بلبنان بعدها موجودة اليوم بالنفوس والنفسيات. لو منا ظاهرة على التلفزيونات، ولو ما عم نشوف تمثيل قدامنا بالحكي وبالتبويس بالمصافحات، إنما الحرب بين الطوائف والحذر الموجود بين الطوائف شغلة ما كتير منيحة للبنان أبدا بالمرة، ولا لمستقبل شبابنا. أساسا شبابنا قرفوا من الحالة اللي عايشين فيها، عم يفلوا كلهم لبرا صاروا. هل فيك اليوم تعلن أنك طلعت من الحرب إنسان نظيف؟ ما حدا بيطلع من حرب إنسان نظيف، إنما بصير إنسان نظيف. بالحرب بدك تتلوث. ما فيك انت تقول لي انه انا تعرضت في اوضه كلها تعرضت لشعاع وانا ظهرت منها ما بين شيء ماني منصاب بشيء، كلكم حتعرضوا لهالشعاع هذا. هناك في سراديب الموت لفحات حب، وفي المواجهات الكبرى حنين للسلام. فاصل أخير. القسم الأخير من لقائي مع ضيفي مروم الشعلاني. بدأت فصولك في الحرب اللبنانية بالعام 1969 وانتهت بالعام 1986 خلال لقاء جمعك بالدكتور سمير جعجع في وجود كريم بقردوني في البيت المركزي الكتائبي في الصيفي، عشية انتفاضة ثالثة شاركت أنت فيها ضد سمير جعجع. في تلك الليلة أنت قررت تختم مرحلة من حياتك عنوانتها غياهب الظلمات والانطلاق بمرحلة جديدة عنوانتها النور السماوي، ويوم فرضت 3 شروط التزم فيها سمير جعجع. جرى الإعلان عن شرطين منهما، أما الثالث فبقي سر لألكم وحدكم. لماذا الأسرار؟ على طول بهالمواضيع هيدي في اشياء بدك تحترمها، في اشياء بتحترمها، اسرار بتحترمها، بتحترم سريتها. كلنا عنا كثير اسرار بالحرب، في كثير اشياء انا ما حطيتها بالكتاب، هذا شيء طبيعي. بدك تحترم منهم ناس بعدهم طيبين، منهم ممكن بعد لحد اليوم ناس يمكن يتاذى منهم اذا حكيت شيء عن هالمواضيع، وهذا زمن قطع، هذا ما بقى فيك ترجع تاذي الناس عن جديد. بدك تحترم حالك وتحترم غيرك وتحترم هالكتمان هيدا. يعني انت مؤتمن على اسرار كثيره، هذا اللي بفهمه منك. لاني كلنا بنعرف اشياء كثيره، كلنا بنعرف اشياء كثيره. لكنك انت اخذت قرار بالكتابه. انا اخذت قرار بالكتابه يروي كل شيء عن نمط حياتي، مش لا افضح اسرار ولا تاذي حدا. بس الاسرار هي جزء من حياتنا اكيد، بس هيدا منا اسرار اللي حاططها هون بالكتاب. انا اللي كاتبه بالكتاب منه سر هذا، انما توضيح لمعارك كيف صارت معارك، وجهة نظر، مش وجهه نظر. البعض منا كان شاهد عليها والبعض الاخر ما كانوا شاهدين عليها. اكيد نحن قرينا طبعا، البعض مثل ما قلنا اعجب باللي قريه، والبعض الاخر انتقد يلي قريه، البعض رح يتهجم على اللي كتبته، والبعض الاخر بالعكس رح يمتدح اللي كتبته. طبيعي. انت بينك وبين نفسك اعتبرت انه الكتابه هي نوع من العلاج النفسي، هي بتساعدك انك تطلع كل مكنوناتك، كل اللي عشته بتريحك. الكتابه هي نوع من الراحه. الابقاء على اسرار معينه الا يتعبك؟ انا ما كتبت بهالهدف للراحه، لاني مرتاح، مش لارتاح ابدا. انما كتبت الكتاب مثل ما قلت باول حلقه، كتب الكتاب تنخلي ورانا اثار المقاومين، انه نحن في زمن معين قاومنا عن وجود شعب قاعد بلبنان بجبل لبنان يلي كان عم يضطهد خلال 1450 سنه. اليوم كيف هي علاقتك بالدكتور سمير جعجع؟ علاقتي جيده بالدكتور سمير جعجع، علاقه صداقه مع كل شباب القوات، مع كل شباب بقيه الاحزاب. ما عندي علاقه سيئه مع حدا، الا اذا حدا بعد في عنده نظره مغايره ولا نظره سلبيه باتجاهي انا، هن حرين يعني ترجع لهم. بس انا فاتح ايدي الكل وفاتح قلبي الكل، ما عندي مشكله مع حدا، والاحترام موجود على طول من ناحيتهم لإلي ومن ناحيتي لإلهم. إحدى الناقدات الأمريكيات كتبت وقالت: جميعكم أيها الشباب الذين شاركتم في الحروب أنتم جيل ضائع.
هل هذا صحيح؟ يعني خليها تيجي تراجع تاريخها شوي. من ما فاتوا بحروب الامريكان بين بعضهم، بين الشمال وبين الجنوب، شو صار فيهم وكيف تعاملوا مع بعضهم. بعدين قبل ما يجي حدا يعطي نظريته من برات المجتمع اللبناني ولا المجتمع الشرقي، افضل يجي يعيش هون، يشوف المجتمعات هون كيفيه، كيف معقده، كيف عايشه مع بعضها، بعدين يعطي نظرته. مارون، توجهت إلى عذراء ميديغوريه، زرت قرية ميديغوريه نائية في البوسنة الهرسك أكثر من 30 مرة. صرت تعرف بيوت هذه القرية، صرت تعرف ناسها وأهلها، أصبحت جزء منهم. هل فهمت هنالك أسباب ارتدادك للدين وللرب؟ بلشت افهم اسباب ارتدادي للدين وللرب من حريصه. اول طلعت على حريصه بليله الساعه 10 بالليل، بعد ما كنت غرقت بالظلمه وضاعت بالظلمه تماما، وصرت ملاقي حالي ضايع على الارض، ما في حدا حواليك وكل شيء عتمي حواليك. هون الليله طلعت اشوف النور، طلعت شفته بحريصه ودغري ضوت لي النور من لحظتها. اكيد اخذت سنين تقدر افهم حالي، تقدر ارجع لذاتي، ارجع للحياه اللي انا كنت اتمنى مثل ما عشتها مع اهلي، هالطبقه الاجتماعيه المتوسطه بلبنان. وكل شيء ما قدرت عملته، ما قدرت عشته، رجعت جربت ارجع اخذه عن جديد. بعدين صفيت انا صفيت بميديغوريه. ميديغوريه كان عندي خبره رائعه ميديغوريه، لانه بالنسبه لي ميديغوريه هي ملتقى السماء والارض، هي النقطه هاي بالذات. يعني هالمساحه هالضيعه هيدي بس وقت تروح عليها في روح الله موجوده هونيك، مريم موجوده هونيك، الاهتمام اللي بيكون فيك الروحاني هونيك شيء غريب ما فيك توصفه بحكي. هل صرت تبتسم من قلبك؟ اكيد. هلا بركي انا طبعي ما كثير بتضحك، بس انه وقت ببتسم من قلبي هلا صحيح. يعني ابتسامه اخرى في فرق. اكيد طبعا. لا ليك اجمالا وقت واحد يبتسم من قلبه يعني خلص صار يحب كل الناس، صار يصلي لكل الناس. مارون، عشت اقصى ايام الحرب، عشت الظلمه وعشت الظلمات، عشت بين الانفاق وعشت بين المتاريس، شفت ناس عم بيموتوا، شفت شعب عم يتدمر، شفت دماء عم بتسيل. طبعا 40 سنه مرقت من انطلاقه الحرب اللبنانيه. بهال 40 سنه امور كثير تغيرت. اليوم بعد ما توصلت الى السلام الداخلي هذا، هل وقت بتزور المواقع يلي كنت شاهد فيها على أقصى أيام الحرب بتتذكر وبتسترجع وبتستعيد شريط الأيام الصعبة؟ بيجيك لمحات براسك اكيد، بيجيك فلاشات براسك. شو بتحس؟ ما بحس بشيء، بحس انه شو كان سودا ما كنا عارفين. لانه انت وقت تكون عايش لحظات معينه ما فيك تشوف سوادة الا وقت تصير بريتها، وقت تظهر منها ترجع تنظرها عن جديد. وانا هالشيء صار معي طبيعي، ظهرت منها عشان نظرتها عن جديد، شفت السواد اللي كنا عايشين فيه، انما فرضت علينا. بتستعيد بكتابك تاريخ عيد الميلاد 24 كانون الأول يلي أمضيته في فندق هوليداي إن. في أعياد كثير قضيناها هون. في تلك الليلة شربت من أقبية الفندق المشلع، شربت مع الشباب نخب الانتصار والحياة والتجدد. اليوم لو قدر لك أنك تكون بهالفندق، للأسف هو اليوم مشلع ولم يتم بعده قلعة كأنه شاهد. ماذا لو رفعت اليوم في نفس المكان الكاس عاليا، نخب مين بتشرب؟ أنت هون بحتار بهيك جواب، إن تمنياتي إني أشرب نخب لبنان يكون صحيح، إنه الشعوب الفئات اللبنانية كلها تكون عم تشتغل لأجل لبنان، لأجل السلام بلبنان. لأنه إذا كان بعد في مساحة سلام بمنطقة الشرق الأوسط، هي ممكن تنطلق من لبنان علنية. بقى هالسلام هذا ضايع بالمرة، منا عم نشوفه. بقى هيدي النقطة الوحيدة اللي أهم شيء، لأنه بنصح كل الشباب يعملوا كل شيء ليتجنبوا الحرب، ما تروحوا على الحرب، لو مهما صار ما تروحوا على الحرب. ذكرت بإحدى صفحات كتابك وقلت أصبحنا شياطين بصورة بشر. كوابيس الحرب هل بعدها بتطاردك؟ لا أبداً. أنت ونايم هل بتشوف كوابيس؟ أبداً ولا عشتها ولا صارت معي. بعد الحرب بيتكاثروا الأبطال وبيستيقظ الشياطين، شياطين السلطة. هالشيء أنت كتبته، أنا بدي أزيد عليه، بدي أضيف عليه وأقول
ويلي مات بيكون مات. هل بتشوف اليوم بعد هذه الحرب يلي البعض بيسموها حرب عبثية، اللي ماتوا راحوا سدى؟ يلي ماتوا ما راحوا سدى، يلي ماتوا مثل اللي استشهدوا قبلهم بمئات السنين بالدفاع عن الوجود المسيحي بجبل لبنان وبلبنان. اول شيء ما راحوا سدى ابدا، والذكرى تبعهم محفوظه بعده مواقع اليوم عنا اياهم، ان كان بسيده إليش فوق الشباب عم بيشتغلوا لها، ولا بطبريه. مارون، في ذروة هذا المشهد القاتم بدي أحكي عن أمور فريحة إلى حد ما. بالحرب دائما قصص الحب قصص جميلة، بتنبت، بتكبر، بتتطور، البعض منها بتوصل إلى ذروتها، البعض الآخر بتنتهي، لكنها بتبقى قصص بنتذكرها دائما، بنستعيدها وبنحب فصولها المختلفة. أنت بالحرب عشت الحب أكيد، عشت قصص مختلفة، النساء حبوك كتير وبعدنا اليوم. المقاتل كيف بيحب؟ ماشي انه هيدي الاشياء بتولد معك باحداثك اليوميه، بسيره حياتك اليوميه. اول مره تلاقيت اول ست تجوزتها اللي هي ماريجو طالب بالسوكومكس. تحياتنا لها صديقة مقربة. اكيد تحياتنا ماريجو وحبيبي لنا. ايه، لكن ما في منا لحد اليوم، يعني علاقتي صداقه كثير كبيره انا وياها، وعجبنا ببعضنا. وبتعرف كيف واحد ببلش يعمل جهد يعجب الثاني اكثر ويعزم الثاني على العشاء، وعزمتها وظهرنا، وكنت احيانا ظهرها بالملالي ويكون في قصف، اخذ الملالي انزل تحت بيتها هون على شارع لبنان تحت على الصيفي، وتنزل معي بالملالي، اخذها اتعشى انا وياها بالملالي بالاشرفيه، وارجع اوصلها على البيت، ارجع انزل اعجبها بالملالي. كان عندي ذكريات كثير حلوه مع ماريجو. جوزنا ما مشي الحال اكيد، لانه انا كنت غيب عن البيت كل الوقت، اعطي حالي للحرب اكثر ما اعطي حالي لبيتي، مع انه الرجال وقت يتجوز بيعطي حاله لبيته ولعائلته. انا ضلتني اعطي حالي للحرب. الحب شو بيمنح بالحرب؟ بيعطيك فرح معين، وهاللحظات الفرح يلي بتعيشها مع الانسان يلي انت بعلاقه حب انت وياه، بصير احيانا انت باحيان باوقات المعارك، باوقات تكون انت ناطر معركه معينه، بيجي لمحات على راسك بفرحوك، ولا بحطوا لك ابتسامه على وجهك. بطبيعه الحال كانت معرفتي ماريجو كانت مميزه بهذيك الوقت، تعطيك سبب وهدف انك ترجع، انك تناضل، طبعا وانك تبقى على قيد الحياه. مثل ما كمان رجعت بعدين تلاقيت رندا مكاوي، ما بعرف اذا تعرفها كمان رندا، يلي كمان كان عندي قصه كمان انا وياها، قصه حب انا وياها، وتجوزنا واجاني بنتين منهم جيسيكا وادوينا، يلي هن مثل ما حطيت بالكتاب هن فرحتي بالحياه، هن كانوا وبعدهم وهن املي بالحياه. وهذا شيء انسان، اولادك هودي انت يلي سبب، انت السبب يلي اوجدتهم على الارض. هودي بيكونوا فرحتك، وترفع راسك فيهم وتحبهم بنجاحهم، ويضلهم بعيد عن اجواء الحروب. انا كثير بعدتهم عن اجوائي، انا ما خبرتهم شيء. اول مره بناتي بيعرفوا عني وقت قريوا هالكتاب، ما حكيتهم ابدا كيف، بس كانوا يعرفوا انه بيهم كان ضمن المقاتلين يلي قاوموا يلي كلها، بس ما كانوا يعرفوا التفاصيل كلها سوا. مارون مشعلاني، قادت الحرب من النادر ان يقود المقاتلين. شكرا. هل اردت ان تقول لنفسك من خلال ما كتبت شكرا مارون مشعلاني؟ بركي شكرا لمارون مشعلاني، وشكرا لكل انسان ناضل. بس انا هي ذكرتها بالكتاب تبعي، بتمنى وبحمس كل انسان عنده كثافه بالحياه اللي انا عشتها اثناء الحرب، بالحرب اللي شنت بلبنان علينا، انه كمان يكتب ليخلي اثار وراه للاجيال الجايه، ويعلمهم انه اخر شيء طريق الحرب طريق الظلمه، بركي احيان بتوديك لعند الله، بتوديك على النور السماوي، انما احيان كثير بتوديك على الظلمه وعلى جهنم تماما، وعلى الضياع، وعلى ضياع هالانسان، وعلى انه يصير هالانسان قادر بحياته يفسد كل اللي حواليه. او بتظهر من الحرب بصير قادر تخلص اللي حواليك وتساعدهم يشوفوا نور سماوي، او بتظهر من الحرب بصير تدل الناس على الظلمه وتعلمهم كيف بدهم يعيشوا بالظلمه. هون المعركه اللي حتضلها ماشيه هون بين هالجماعه اللي انتموا لهون وهالجماعه اللي انتموا لهيديك الجهه. مارون مشعلاني، انت رويت يلي رويته، سردت يلي سردته من منظارك، وكل واحد بالاخير بيقرا الاحداث على طريقته من منظاره.
تحية لك على جلوسك في حضن العذراء. أما تفاصيل تجربتك الخاصة فطبعا نتركها للتاريخ، ويبقى الحكم للتاريخ. شكر لك. ميرسي ريكاردو، بشكرك لك انك فتحت لي هالمجال اقدر احكي عن كتاب وعن حياة المقاومة وعن حياة المسيحية الجديدة. مع انتهاء الحرب العالمية الأولى رفع الماريشال فرديناند فوش مسبحته الوردية وقال: كنت أستعملها مرتين في اليوم. أصدقائي المشاهدين، الصلاة أقوى من الحرب. تصبحوا على خير. أهلا وسهلا.